Kleine. Okay. Das Experiment ist super ولا nicht gut. Sport ist wichtig ولا langweilig. Okay. Annika قالت Annika isst gerade zu wenig ولا zu viel. Das Experiment ist sehr gut ولا gefährlich. Okay. Wie finden Sie das Experiment? Möchten Sie so etwas auch machen؟ بعد ما تسمع بقى انت عايز تعمل حاجة زي كده هتقول ich finde das Experiment bla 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 حسب رأيك. Okay, ich finde das Experiment gut, langweilig, interessant حسب ما تقول. بعد كده يا كباتن هنروح لجزئية أخرى دي فتنس آب. أوكي. آب الفتنس. ليون will sportlich sein. الكابتن ليو عايز يكون شخص رياضي. Okay. Lesen Sie die Comic. Was muss Leon tun? Was muss Leon tun? إيه اللي لازم يعمله؟ Leon will sportlich sein. عايز يبقى شخص رياضي. Lesen Sie den Comic. اقرأ الكوميك ده كده. اوكي. was muss Leon tun? اوكي تعالى كده نشوف يا سيدي الفاضل. Deine Fitness-App sei aktiv. يعني كن نشط. sei aktiv. Okay, sehr gut. Mach weiter so. Okay. جيب alles. يعني طلع كل اللي عندك. جيب جاز زي ما بيقولوا. دوس بنزين. Okay. Hol ein Glas Wasser, trinke mindestens 2 Liter, trinken Sie gesund, mach mit. Aha, ich habe es verstanden. أنا فهمت. بص يا سيدي الفاضل، كل ده حضرتك هتلاحظ إن الأفعال المستخدمة هنا ما هي إلا تمهيد ومقدمة علشان أشرح لك الإمبراطيف بالدو. أشرح لك الأمر مع المفرد. سبق يا سادة وأن تحدثنا عن الأمر مع ذي الاحترام. أوكي. ويمكن أنا قلت الكومنت بتاعي أو تعليقي على الكتاب ده وقتها إنه علق على الأمر مع ذي الاحترام، أو لما استخدم أو حب يناقش جزئية الجراماتيك المتعلقة بالأمر ناقش كل ضمير على حدة. وأنا شايف يعني من وجهة نظري التي لا قيمة لها إن ده الكتاب كان غير موفق هنا، أو السادة شارحي الكتاب كانوا غير موفقين هنا، أو الله أعلم. ليه وجهة نظر طبعا، دول أكيد ناس أساتذة وناس سوريان. Wer bin ich؟ أنا مين يعني، أو أنا أكون مين علشان أعلق أو أنتقد ناس زي دول؟ ده أنا يا حيا الله. المهم بص يا سيدي الفاضل، هقول لحضرتك على حاجة. سكتشك جنبك، قلمك في إيدك، واكتب معايا. الضمائر المستخدمة في الأمر 3، أو المخاطب في الأمر 3. يا إما المخاطب شخص مفرد وده بنسميه، اكتب كده على الشمال بداية سطر جديد، يعني اكتب كده زينجولار اس جي. في النص اكتب بلورال جمع. في الآخر ذي الاحترام. يبقى المخاطب في الأمر 3، مفرد جمع ذي احترام. كلام واضح؟ نقول تاني. المخاطب في الأمر 3، مفرد جمع ذي احترام.
حلو. خلاصة القول علشان ما تزهقش وما تملش، الأمر مع المفرد الفيرب مش بياخد نهاية. في الأمر المفرد الفعل مش بياخد نهاية، يعني لا بياخد ان ولا st ولا أي حاجة. الأمر الجمع الفعل بينتهي بت. الأمر الجمع الفعل بينتهي بحرف ت. الأمر مع ذي الاحترام يبقى الفيرب كما هو، يبقى الفيرب كما هو سليم. تعالى نوضح ده بمثال اهو. بص يا سيدي الفاضل باختصار شديد جدا، الفيرب ده في حالة الانفينيتيف اسمه ماخن، يفعل. الفيرب اللي هو قدامك ده اسمه ماخن. جميل. حضرتك هنا أنا وضعته في جملة أمر مع المفرد أهو، لذلك هتلاحظ أهو أنا لما أقول لك إيه اعمل رياضة أهو مخ سبورت، كده أنا بقول لشخص مفرد. طب لما خاطب جمع هقول مخت تت بالتي أهو مخت سبورت. طب حد كبير بقى وأنت بتديله أوردر كده بشكل مهذب بقى ومحترم، يعني شايفه كده مثلا مكرش تعبان مش قادر، هتقول له machen Sie Sport. machen Sie Sport. الفيرب سليم وذي الاحترام موجودة سليمة. تمام؟ كلنا متفقين أنه في جملة الأمر تنتهي بعلامة تعجب. كلامي واضح. نقول تاني، الأمر يا سادة في الدويتش أو المخاطب، أنواع المخاطب في جملة الأمر ثلاثة: مفرد، جمع، ذي احترام. مفرد الفيرب مش بياخد نهاية، جمع الفيرب بينتهي بت، احترام الفيرب سليم. واخدنا ده مثال اهو، ماخ سبورت دي مفرد، ماخت سبورت جمع، ماخن زي سبورت احترام. هتقول لي ايه ده بقى اشتيه اوف دي؟ لا هقول لك استناني، ما احنا قلنا يا بيه ان المصدر ده اهو الفيرب ده اسمه aufstehen، يستيقظ او يقف، بالظبط تقول واحد قوم اقف اصحى. تمام. بص يا سيدي الفاضل، الافعال المنفصله هتقول لي انا مش فاكر نسيتها. هقول لك يعني الفيرب اللي هو بيتكون من مقطعين ده اخدناه قبل كده بس انت اللي بتنسى. الفيرب aufstehen ده مكون من مقطعين، aufstehen لما بتحط في جمله المقطع اللي في الاول ده بوديه في الاخر، هو اللي حصل هنا اهو. لذلك انا هنا بقول لك steh auf. طب لو بقول لكم اقفوا اصحوا، steht auf، steht auf، الها ما تبانش. انا بقول لك الها ما تبانش، steht auf. فهمتني؟ اهو يبقى ميت مخ يشارك، شارك معانا مخ ميت. طب شاركوا معانا ماخت ميت. طب حضرتك شارك معانا ماخن زي ميت. فاسر هولن يعني يحضر الماء. لما تقول له واحد هات لي ميه، هول فاسا، احضروا الماء، هولت فاسا، هولن زي فاسا اهي. درينك درينكت درينكن زي. اها فيرب زاين في الامر اهو، في المفرد اهو زاي اكتيف، زاي اكتيف. طب كونوا نشطاء، زايد زايد اهي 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 الجامعة اهو. steht auf اصحوا. los geht's انطلقوا. يا سوبر.
macht weiter. So كملوا. تمام؟ يبقى خلي بالك فيرب sein ده في الأمر أهو sei aktiv كن نشطا كونوا نشطاء seid aktiv. تمام؟ اهدى اهدى بتقول لواحد اهدى sei ruhig sei ruhig اهدوا seid ruhig seid ruhig. اهدى حضرتك يا فندم. sei in sie ruhig يعني ايه؟ لا ما هو sein يكون sein دي الانفينيتيف ده المصدر، لكن لما تيجي تحط sein دي في الامر مع الاحترام هتبقى sei in هنزود هنا اي. اوكي sei in sie ruhig. lauf schnell اجري بسرعة lauf schnell lauf schnell. rausgehen يخرج بره. عارف لما تطرد حد من المكان اللي انت فيه تقول له geh raus geh raus geh raus اطلع بره اطلعوا بره geht raus geht raus. اتفضل حضرتك اطلع بره gehen Sie bitte raus. يا سلام bitte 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 خلت الأمر كده لطيف مهذب أكثر هدوءا. gehen Sie bitte raus gehen Sie bitte raus. أما فيرب اسم ده فعل حضرتك وسيدي العارفين إن الإي دي مع المفرد بتبقى آي. فاكر لما كنت بقول لك دو إست وإير وإسوزي إست نفس الكلام هنا يا باشا. الصلاة أهو واحد عايز يخس أقول له كل سلطة كتير اس صلاة. أوكي لكن مع الجمع الإي ترجع تاني وأقول است صلاة. زي بالظبط لما بقول لواحد اتكلم ألماني هقول له شبريش دويتش شبريش بالآي ها شبريش دويتش. طب اتكلموا ألماني كتير عشان اللغة تتحسن. sprecht bitte viel Deutsch sprecht bitte viel Deutsch. اتكلموا ألماني كتير لو سمحتوا eure Sprache zu verbessern عشان تحسنوا اللغة. اوكي طب بتقول له واحد اتكلم حضرتك ألماني هتقول له sprechen Sie bitte Deutsch. اوكي يبقى تاني يا شباب الخلاصة في هذه الجزئية انه عايز يقول لي خلي بالك الامر في الدويتش من 3 اشياء مفرد جمع احترام. مع المفرد الفيرب ملوش نهاية. مع المفرد اهو هتلاحظ اني شلت اي زيادة في الفيرب والفعل المنفصل فصلته والفعل الغير منتظم اتعاملت معاه. اما مع الجمع الفيرب في الامر بياخد تي اهو steht auf seid aktiv macht weiter so اهو. تعالى هنا الله اهي بص ach abs gehen Sie ins Fitnessstudio. بص ده كده الامبراطيف مع ذي الاحترام. ذي الاحترام الهانم موجودة سليمة وفيربها سليم. gehen Sie ins Fitnessstudio machen Sie dort Sport machen Sie dort Sport. Oh nein seien Sie bitte ruhig seien Sie bitte ruhig. اوكي ده كلام محترم جدا جدا جدا. Imperativ mit ihr und sie. Okay. Macht weiter. Steht auf. Seid aktiv. Machen Sie Sport. Okay. Seien Sie ruhig. باشا كده هنا كان الامبراطيف mit du هنا الامبراطيف mit
ihr und sie الاحترام. زي ما قلت لك إن جملة الأمر مفيش أي مشكلة أهي macht weiter. macht weiter يعني كملوا واصلوا ما تملوش. ما تحضرليش 5 6 محاضرات أو تشتغل لي شهرين 3 ألماني وتقول لي أنا زهقت مليت. لأ أنا تقريبًا بقى لي حاجة و20 سنة في الشغلانة ولسه باذاكر ألماني. أقسم بالله ما تزهقش، اشتغل، كمّل. ده أنت كل المطلوب منك عشان توصل مثلًا لBits2 سواء عايز تسافر أو عايز تشتغل أو عايز تعمل أي حاجة في الدنيا بالألماني، عايز توصل لBits2 مثلًا ممكن الموضوع ياخد معاك سنة ونص، سنتين يعني، إيه المشكلة يعني؟ يا أخي اعتبر نفسك بتعمل ماستر يا أخي، اعتبر نفسك بتعمل ماجستير، تعمل دبلومة في أي حاجة. لا حول ولا قوة إلا بالله. أهو لما أقول لكم اصحوا، فوقوا، steht auf، seid aktiv. اعمل رياضة حضرتك أهي تجيب الفيرب في الأول machen Sie Sport. stehen Sie auf، اصحى حضرتك stehen Sie auf. أهي seien Sie ruhig، اهدى حضرتك بس ما تتعصبش. seien Sie ruhig، seien Sie ruhig، seien أهي هتبقى دي، هتبقى الشكل ده، هتبقى الشكل ده seien Sie ruhig. بعد كده الفيديو مع نفسه ممكن تتفرجوا عليه براحتكم. هنا hören أهي ناخد كام جملة كده حلوة. hören Sie das أوكي. wie alt bist du؟ طبعا كلنا عارفين wie alt bist du كم عمرك؟ wie alt bist du؟ wie alt bist du؟ اقعد كده كررها كتير wie alt bist du؟ wie alt bist du كم عمرك؟ ich bin jetzt 27. أنا دلوقتي 27 سنة. ich bin jetzt 27. wie groß bist du؟ يعني طولك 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 طولك. wie groß bist du؟ wie groß bist du؟ 1,75 Meter. 1,75 Meter. 1,75 Meter. تتقال كده أهي 1,75 Meter. Okay. Ich bin 1,75 groß. Ich bin لو هتقولها كده ich bin 1 يعني 1 متر 75 سنتي. Wie viel wiegst du؟ wie viel wiegst du؟ كم تزن؟ wie viel wiegst du؟ wie viel wiegst du؟ 73 كيلو. 73 كيلو. wie أهي أكد مع النطق wie viel wiegst du؟ كم تزن؟ verb wiegen هصرفه مع ده يبقى wiegst ما تقوليش weigst، لا wie viel wiegst du؟ 73 كيلو. 73 كيلو. زي الفل. der Körper الجسم. der Körper دي يا جماعة بنسميها في الدويتش Körperteile. أجزاء الجسم. تمام. هو المفروض احنا يعني بنرقم وبنكتب وكل حاجة. اوكي. ترجم معايا يا حبيب قلبي. das Knie الركبة، das Bein الساق، der Hals الزور، der Kopf الرأس، der Rücken الظهر، der Rücken، der Fuß القدم، der Bauch البطن، der Bauch البطن، der Bauch البطن، der Arm الذراع، die Hand اليد، der Finger الإصبع. Okay. der Finger. نقول تاني das Knie das Bein, der Hals, der Kopf, der Rücken, der Fuß, der Bauch, der Arm, die Hand, der Finger. حلو. تدريب فونيتيك تاني اهو صوتيات. بيقول لك هتنطقها ب وضرب ب
P oder B, T oder T, G oder G. Was hören Sie? Kreuzen Sie an. هتسمع أنهي جملة؟ A ولا واحد؟ أوكي. A ولا B؟ في اتنين A ولا B؟ في تلاتة A ولا B؟ اسمع وعلم. تمام؟ عشان في حاجات يعني هتلاقي نفسك بتنطقها، يعني مثلا بص، جوتن تاج، جوتن تاج، بتنطقها كده بص زي طارق، جوتن تاج. تمام، يعني حاجات برضو مش وحشة. دير أنفال، الحادث. دير أنفال، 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 دير أنفال، دير أنفال. بص يا سيد الفاضل، sehen Sie das, die Fotos. بص على الصور. sehen Sie die Fotos an, ordnen Sie die Sätze an. 3 جمل. بيقول لي Frau Pohn bekommt ein Rezept für eine Salbe. Frau Pohn bekommt حصلت على روشتة für eine Salbe عشان تجيب بيها كريم، مرهم Salbe. Ich glaube das Bild Nummer C. يعني هنحط هنا واحد، هنحطها هنا جنب C. Frau Pohn hatte einen Unfall. Ihr Knie ist verletzt. Frau Pohn حصل لها حادث einen Unfall. Ihr Knie ركبتها ist verletzt، يعني جرحت أو مجروحة. verletzt، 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 verletzt. Okay? Frau Dr. Klimka macht einen Verband، عملت لها رباط، ضمادة. اوكي. einen Verband، عصابة. اوكي، مش عصابة يعني، رباط. اوكي. ich hier auf dem Bild Nummer 2. اوكي، كلام زي الفل. ده hören تاني يا شباب. ايه اللي هيحصل؟ انت هتسمع الجملة دي كده اهو. was ist los Frau Pohn. الدكتورة بتقول لها was ist los، was ist los، في ايه اللي حصل، was ist los. عارف لما تسمع دوشة او تلاقي لما او وتسأل وتقول was ist los، في ايه was ist los Frau. الإجابة هتبقى نمر دي. الست قالت لها ايه اللي حصل معاكي يا سيدة بون؟ قالت لها اهي يا سيد الفاضل، ich hatte einen Unfall mit dem Fahrrad. ich hatte einen Unfall mit dem Fahrrad. عملت حادثة بالدراجة. اوكي، اهي الست على الارض والدراجة مقلوبة. اوكي، انت بس بتاخد دي تكتب هنا رقم اللي هو بيكمل الجملة أو السؤال ده. legen Sie sich dahin، ارتاحي هنا كده، نامي هنا كده. legen Sie sich dahin bitte tut das weh. هل هذا يؤلم؟ tut das weh. خلي بالك الفيرب ده اسمه weh tun. والله معلش، انتوا ولا شايفيني ولا انا شايفكم ولا اي حاجه، بس هي امانه يعني تقتضي ان انا اقول لك. ساعات بطلع بره السياق شويه، بس امانه. الفيرب ده يا شباب اسمه في تون، يؤلم. في تون اهو. فبس لما بتحط في سؤال او في جمله كقاعده الافعال المنفصله، لما بتتحط في اسئله او في جمل بفصلها. تو das weh، هل يؤلم هذا؟ يا ein bisschen، أيوة شوية. يا ein bisschen. يعني بتعبر عن الوجع يعني وما إلى ذلك يعني. أوكي. طيب ich muss die Wunde sauber machen. ich muss die Wunde sauber machen، يجب أن أنظف الجرح. sauber machen ينظف،
sauber machen, sauber machen برضو فعل منفصل. Dann mache ich einen Verband ثم هعمل لك رباط. أوكي، وهكذا وهكذا وهكذا. خليني في المهم. إيه الليلة دي كلها علشان إيه؟ المقدمة دي كلها هنا علشان إيه وليه؟ علشان فيرب زولن يا بيه. زولن البرتقاني الأورانجي الجميل ده، ماله ده إن شاء الله؟ بص يا سيدي الفاضل، الفيرب ده زولن وكنن ومسن ودورفن وفولن ليه شلة اخوات. تعرف كان واخواتها في العربي؟ اوكي، الفيرب ده ليه مجموعة اخوات. ايه هي مشكلتهم؟ ان الفيرب ده يا جماعة هو معناه ينبغي، should، بيعبر عن التزام خلقي وادبي. زولن بيعبر عن التزام خلقي وادبي، should بتاعت الانجليش. ودايما هتلاقي جمله كده بتيجي ايه؟ تكليفات من اخرين، تكليف من آخرين أو نصيحة من شخص آخر. يعني بص أهو، دي اغتستنزاكت، الدكتورة بتقول فيكسل نزي دين فرباند، فيكسل نزي دين فرباند، غيري على الجرح، غيري الرباط حضرتك. فراو بون إريتسيلت بتحكي أهو، Ich soll den Verband wechseln. Ich soll den Verband wechseln. اوكي، هي مش متظللة كده من فراغ. هو عايز يقول لك ان المودال فيرب زولن دايما بيكون في البوزيسيون، يعني في البوزيشن، يعني في المكانة رقم 2، ومعاه مصدر في آخر الجملة. يعني إيه مصدر في آخر الجملة؟ يعني فيرب سليم في آخر الجملة، آخره إن أو إيه إن. تعالى يا حبيبي، تعالى يا بابا. أهي، ich soll jeden Morgen den Verband wechseln. ينبغي علي كل صباح إن أنا أغير الرباط. Ich soll viel schlafen. ينبغي علي أن أنام كثيرا. Ich soll viel schlafen. Ich soll das Bein nur wenig bewegen. ينبغي علي أن أحرك الساق بشكل قليل. Ich soll bei Problemen sofort kommen. ينبغي علي عند حدوث المشكلات أن آتي. حضرتك لاحظت أن زولن دايما في المكان رقم 2 ثم معه مصدر verb سليم في آخر الجملة. Ich soll viel Tee trinken. أهو ده مصدر يا بيه. تمام؟ وغالبا ودائما هتلاقي إن زولن تكليفات من آخرين. أنا أقول لك إيه؟ تقول كده der Artist sagt، الدكتور بيقول der Artist sagt ich soll die Tabletten nehmen. ينبغي علي أن ناخد التابلتس. فهمتني؟ أهو، تعالى كده بص يا سيدي. كاوف بيتي بروت اهي. بص دايما بنستخدم بيت او مال او ضخ، الثلاثه دول بيت او ضخ او مال في جمل الامر عشان يخلوا الامر اكثر لطفا، اكثر هدوءا في الحده. تمام؟ الست بتقول له كاوف بيتي بروت، لو سمحت اشتري لنا عيش. الراجل رد وقال Ich soll zu Hause bleiben. ينبغي علي أن أبقى بالمنزل. الست هتيجي تاني تقول له مثلا يعني steh bitte auf. steh bitte auf اصحى. steh bitte auf اصحى. هيقول لها ich soll viel schlafen. اوكي، هتقول له اطبخ الأكل. Koch das Mittagessen. Koch bitte das Mittagessen. اوكي، يرد يقول لها ich soll nicht Auto fahren. ينبغي علي ألا أقود سيارة. وهكذا.
Okay. Äh, hol die Kinder bitte ab. يعني روح هات العيال من الحضانة مثلًا. hol bitte die Kinder ab عشان ده فعل منفصل. ما تسرحش، ما تسرحش، خليك مركز، خليك مركز، ما تسرحش. hol bitte die Kinder ab. أوكي، هيقول لها ich soll nicht arbeiten. ينبغي علي ألا أشتغل. وهكذا وهكذا وهكذا. beim Artist. beim Artist عند الدكتور. beim Artist يعني عند الدكتور. أوكي. أكيد يعني عند الدكتور هنقول إيه يعني؟ غير إننا مواجيع، عندنا أوجاع. أوكي، يعني هنا هنلاحظ عندي 3 الدكتور بيكشف على شخص وفي شخصين قاعدين، اللي بردان واللي عمال واللي عرقان ولا بيعطس ولا إيه ظروفه مش عارف. مهم ich bin total erkältet und krank. أنا بردان تماما ومريض. تمام. أوكي، ربما تكون هذه السيدة. Ich kann den Arm nicht bewegen. لا أستطيع أن أحرك ذراعي. هذا الولد اللي على الشезлونج ده. Mein Arm tut sehr weh. Mein Arm tut sehr weh. ذراعي يؤلمني جدا. Mir ist so schlecht. أنا حاسسني وحش. أنا حالتي زي سوري يعني مش حلوة. Mir ist so schlecht. الأوسدروك دي يا شباب التعبيرات دي حلوة تعمل منها جمل. Mir ist so schlecht. وأخوكم العبد الفقير إلى الله الحمد لله بينطق ألماني كويس ما تخافش. Mir ist so schlecht. Mir ist so schlecht. أنا مش كويس، حاسسني مش كويس. Ich habe Bauchschmerzen. أنا عندي ألم في بطني. ربما يكون هذا الرجل اللي مش قادر يفرد طوله ده. Ich habe Bauchschmerzen. Ich habe Bauchschmerzen. خدها على مراحل يا مان. Ich habe Bauchschmerzen. Ich habe Bauchschmerzen. Ich muss immer husten und habe Fieber. أنا دايما بكح وعندي سخونية. أوكي، زي الفل زي الفل زي الفل. هكمل لك، مش قلت لك يا مان إن الحاجات دي كده مش بتيجي اعتباطا. احنا لسه هنا اهو كنت بكلمك على مين؟ زولن اللي هي ينبغي. تعالى تعالى ما تفصلش مني. اخوه اهو müssen يجب nicht dürfen غير مسموح. dürfen يسمح. nicht dürfen لا يسمح. dürfen يسمح. اوكي، بص يا بيه، نفس القاعدة اللي حصلت مع زولن هتحصل مع ميسن ودورفين. نفس القاعدة أهو. أنا بتكلم عربي على فكرة. Ich spreche Arabisch. Ich spreche auf Arabisch. Ich spreche auf Arabisch. أوكي؟ زي ما قلت لك زولن بتاخد مصدر في الآخر، كذلك ميسن ودورفين هتاخد مصدر في الآخر. أهو Sie müssen im Bett bleiben. يجب عليك أن تبقى في السرير. Sie dürfen nicht baden. مش مسموح لك بالاستحمام. معناها baden ist verboten. ممنوع الاستحمام. هنا Sie dürfen duschen. مسموح لك بالاستحمام. duschen ist erlaubt. erlaubt يعني مسموح. verboten ممنوع. ممنوع. verboten ممنوع. erlaubt مسموح. اوكي يا كابتن، اذا حضرتك müssen مع زولن اللي فاتت ودورفن افعال تاخذ مصدر في اخر الجمله. التصريفات اهي، وانا كده كده هنلتقي بالتصريفات مره تانية. هاب كاينه زورج. علشان كده انا ما صرفتش زولن لان هنصرفه في الاخر لان تصريفاته مهمه، بس انا مش عايز اضيع وقتك. تمام. ايه هنا؟ Das ist ein Video. تمام. Wie geht es Ihnen? Was tut Ihnen weh؟
Ich bin krank. Mir ist schlecht. Ich bin krank. أنا مريض. Mir ist schlecht. Okay. Haben Sie Schmerzen? هل تشعر بآلام؟ Haben Sie Schmerzen? Haben Sie Fieber? Mein Kopf أو mein Hals tut weh. Meine Finger tun weh. صوابعي تؤلمني. Okay. أهو. Haben Sie Schmerzen? Haben Sie Fieber? Ja, ich habe Kopfschmerzen, Halsschmerzen, Bauchschmerzen. Ja, ich habe Kopfschmerzen عندي صداع. Halsschmerzen ألم في الزور. Bauchschmerzen ألم في البطن. الدكتور هيرد يقول لك ich schreibe, ich gebe Ihnen ein Rezept für Tabletten. هديك روشتة. تمام؟ für Tabletten eine Salbe, مرهم. Nehmen Sie die Tabletten morgens, abends. Sie dürfen nicht, Sie müssen. Wie lange muss ich im Bett zu Hause bleiben? يا سلام عليكم. How long? كم للمدة؟ كم يجب علي أن أبقى في المنزل أو في السرير؟ أوكي. كلام جميل. هاوس ميتل اللي هي العلاجات المنزلية بقى. لما بنعيا في البيت بناخد إيه زي هühnersuppe شوربة الفراخ، نلكن قرنفل، ميلش ميت هونيش، لبن بالعسل. دي إسعافات أولية كده بنعملها في البيت. كلام زي الفل. كلام زي الفل. Berufe im Krankenhaus. Berufe im Krankenhaus. Berufe im Krankenhaus. الوظائف في المستشفيات هيكون عبارة عن إيه يعني في الناس اللي في المستشفى؟ يا إما أوكي كرانكن شفيستا ممرضات، أو كرانكن بفليجا ناس يعتنون بالمرضى، أو إرتست أو أطباء. أوكي. كل واحد من دول بيتكلم عن طبيعة وظيفته. أوكي. هنا بيقول لي Unfälle und Stress sind Stress. الحوادث بتكون ستريس، يعني بتتطلب شغل كتير، يعني شغل كتير. Aber ein Notarzt muss immer ruhig bleiben. لكن طبيب الطوارئ يجب أن يبقى هادئا. Ich helfe bei einem Unfall sofort und bringe die Patienten ins Krankenhaus. ممكن تكون دي كده. تمام. إن هي طبيب الطوارئ وبتجيب الباتسينتن إلى المستشفى، وممكن تكون الأخت دي كمان. أوكي. طيب. أنا مش عايز أطول. أنا عايز أيوة أوصل لهنا. أهو خلاصة الليكتسيون. تعال نلم لك الليكتسيون عشان ما ضيعش وقت كتير من وقتك. Persönliche Angaben machen. Persönliche Angaben machen. يعني عمل بيانات شخصية. Wie alt bist du? Ich bin 27 Jahre alt. Ich bin 27. يعني لما تسأل حد يقول لك wie alt bist du؟ كم عمرك؟ wie alt bist du؟ ده كده انت حافظها من زمان قوي يعني. Ich bin 27 Jahre alt. Ich bin 27 بس. يعني du hast 3 Möglichkeiten zu antworten. ممكن تجاوب إجابة كاملة، نص إجابة، خمس إجابة. يعني تمام. طيب wie groß bist du? Wie groß bist du? كم طولك؟ Ich bin 1,75 Meter groß. Ich bin 1,75 groß. Wie viel wiegst du? Ich wiege. أنا أزن. Ich wiege 73 Kilo. Circa 73 Kilo. Das möchte ich nicht sagen. مش عايز أقول. طيب. Gespräche beim Arzt führen. المحادثات عند الأطباء. Arzt طبيب، مش فنان. ها.
artist artistin، طبيب طبيبة، طبيب طبيبة. إيه اللي حصل؟ حطيت أوملاوت وزودت إن. artist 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 artist. Wie geht es Ihnen? Was tut Ihnen weh? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? كيف حال سيادتك؟ Was tut Ihnen weh? Haben Sie Schmerzen? Was tut Ihnen weh? إيه اللي بيوجع حضرتك؟ إيه اللي بيؤلم حضرتك؟ Haben Sie Schmerzen? هل تشعر بآلام؟ Haben Sie Fieber? هل لديك أو عندك سخونية؟ الردود قدامنا هي سادة. Ich bin krank. Mir ist schlecht. أنا سيء، أنا مش تمام. Mein Kopf أو mein Hals tut weh. Meine Augen tun weh. عينيا بتوجعني. Ich habe Kopfschmerzen. عندي صداع. Halsschmerzen. ألم في الزور أو Bauchschmerzen. Ich schreibe أو gebe Ihnen ein Rezept. أنا هكتب لك أو أديك روشتة für Tabletten بحبوب. Für eine Salbe بكريم أو مرهم. Nehmen Sie die Tabletten vor dem Essen. Nehmen Sie die Tabletten vor dem Essen. خد التابلتس قبل الأكل. Okay. Sie dürfen nicht. Sie müssen. Sie dürfen. اوكي، اللي هي بقى الالزام والضروره، ومسموح لك تعمل ايه ومش مسموح لك تعمل ايه والكلام من ده. انت هنا بتسال بقى darf ich مثلا darf ich ein Auto fahren؟ هل مسموح لي اسوق عربيه؟ muss ich zu Hause bleiben؟ هو لازم اقعد في البيت؟ اوكي. gute Besserung gute Besserung gute Besserung gute Besserung. سلامتك سلامتك. Anweisungen wiedergeben. إعطاء التعليمات، التوجيهات. Okay. Das sagt der Artist. Die Ärztin. هذا ما قاله الطبيب أو قالته الطبيبة. Trinken Sie viel. اشرب كتير. Bewegen Sie das Bein wenig. حرك رجلك بشكل قليل. Bewegen Sie das Bein wenig. Der Artist, die Ärztin sagt. Der Artist, die Ärztin sagt. الدكتور أو الدكتورة قالت ich soll viel trinken. يجب أن أشرب كثيرا. Ich soll viel trinken. Ich soll das Bein wenig bewegen. Der Verb sollen أهو. Verb sollen أهو. تعال بقى. بص يا سيد الفاضل. Erlaubnis und Gebote und Verbote. المسموح والممنوع، والتعبير بقى عن المسموح والممنوع والكلام ده. اوكي. اير او زي دارف زي dürfen duschen. مسموح لك انك تستحم يعني. اوكي. du darfst viel Tee trinken. مسموح لك تشرب شاي كتير. اوكي. هنا sie dürfen mit Fieber nicht baden. طالما عندك سخونية ما تستحماش. Du darfst nicht zur Arbeit gehen. مش مسموح لك تروح الشغل. أما müssen. Sie müssen im Bett bleiben. يجب عليك أن تبقى في السرير. Du musst zu Hause bleiben. يجب عليك أن تبقى في البيت. تعالى بقى يا باشا الأمر اللي أنا كلمت حضرتك عليه. الأمر اللي أنا كلمت حضرتك عليه. أوكي. بص حضرتك، المخاطب في الأمر يا إما مفرد أو جمع أو ذي احترام. المفرد خلاص حضرتك بقيت فاهمه خلاص. بص مفيش نهايات. mach steh auf lauf sei sportlich. بص الجمع آخره ت. macht steht auf lauft seid sportlich. ذي الاحترام زي ما قلت لك الفيرب سليم وذي الاحترام موجودة. الكبير كبير يا عم الحاج. machen Sie stehen Sie auf laufen Sie seien Sie sportlich. المودال فيرب اللي اتكلمنا عنها لاحظ معايا بقى ان الامبراتيف زيتس اهو
عادي يعني geh früh ins Bett. نام بدري، روح للسرير بدري، اذهب إلى السرير مبكرًا، أهي geh früh ins Bett، geh früh ins Bett، ما تقوليش früh، ما شُفتهاش قبل كده دي. macht Sport، اعملوا رياضة. steht auf، اصحوا. trinken Sie viel Wasser، اشرب مَيّة كتير. أوكي؟ المودال فيربن، بُص يا كابتن، ich وer وis وsie تصريف واحد. فين müssen يا عم؟ فين müssen يا كتاب؟ مش أنت شرحت لي dürfen وsollen وmüssen؟ عمومًا يا جماعة müssen معناها يجب، إحنا قلنا يسمح، ينبغي، يجب. معلش تخيل معايا كده، معلش تخيل معايا müssen هنا كده، أوكي؟ يسمح، ينبغي، يجب، أوكي؟ تصريفاتهم إش وإير وإس وزي تصريف واحد. ركز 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 ركز. إش وإير وإس وزي تصريف واحد أهو. إش دارف، إير وإس وزي دارف. إش زول، إير وإس وزي زول. خلاص يا حبيب قلبي، تمام. أما التصريفات الأخرى أهو، إش دارف، du darfst. إير وإس وزي دارف. Wir dürfen، ihr dürft، sie dürfen. Ich soll، du sollst. Er ist sie soll. Wir sollen. Ihr sollt. Sie sollen. Sie dürfen das nicht machen. Das ist verboten. أنت مش مسموح لك تعمل ده. أهو Sie dürfen das nicht machen. آدي المودال فيرب في المكان رقم 2 وآدي المصدر في الآخر أهو يا قلبي. Es ist verboten. ممنوع ممنوع ممنوع. تمام؟ طب يا هير محمد ما قلتلناش على تصريف müssen اهو يا حبيبي. ich muss، du musst، er وis وزي muss، wir müssen، ihr müsst، بس ihr هتاخد umlaut، müsst على اليو، sie müssen. اوكي، يبقى احنا ناقشنا ايه في الليكتسيون 8 من ناحية الجراماتيك؟ ناقشنا الامبراتيف، الإمبراطيف والمودال فيربن، إلى جانب الجمل الجميلة اللي هي السؤال عن العمر، السؤال عن الوزن، السؤال عن الطول، إزاي تدي أمر، تسأل أهو الجمل الجميلة اللي أنا محتاجها. wie geht's Ihnen، حضرتك عامل إيه؟ was tut Ihnen weh، إيه اللي بيوجع حضرتك؟ haben Sie Schmerzen، حضرتك بتعاني من آلام؟ haben Sie Fieber، حضرتك عندك سخونية؟ وردود قدامها. أشوفكم على ألف خير في ليكتسيون نويم بإذن الله وحوله وقوته.